في ناس بنقابلهم في حياتنا شكلهم طبيعي، بيضحكوا بيهزروا، بس جواهم عالم تاني، عالم مظلم مليان أفكار مش بنشوفها غير في الكوابيس. أنا مش جاي أحكيلك قصص خيالية، أنا جاي أحكيلك الحقيقة. هحكيلكم 3 حكايات عن مرضى نفسيين كانوا عايشين وسط الناس، بس دماغهم كانت بتغلي وبيخططوا الحاجات ولا في الكوابيس. الحقيقة اللي محدش بيحب يتكلم عنها. من النهاردة هتدخل معايا جوه دماغ المجانين، وكل حلقة هتشوف جزء من الرعب اللي حوالينا من غير ما ناخد بالنا. لو قلبك جامد استعد تسمع ال3 حكايات دول. الحكاية الأولى، الممرضة اللي بتحب تشوف الوجع. في مستشفى هادية في مدينة صغيرة، كانت في ممرضة الكل بيحبها، مبتسمة هادية وطيبة جدا. بس محدش كان يعرف إن مها كانت بتكتب مذكرات جواها اعترافات مريبة. أنا بحب أشوف الناس وهي بتتألم، اللحظة اللي عيونهم بتدمع فيها دي فيها سحر بالنسبة لي. الموضوع اتكشف لما مريض دخل في غيبوبة، وبعدها تاني وبعدها تالت، والتحقيق كشف إنها كانت بتحقنهم بجرعات صغيرة من أدوية مش بتتكتب في الملف، كانت بتديهم الوجع بس على جرعات علشان تشوفهم بيتعذبوا وهي بتبتسم. الحكاية التانية، صوت جوه دماغه. حسام طالب جامعي عادي جدا، ساكن في السكن، هادي ومنطوي، بس بدأوا زمايله يلاحظوا إنه بيكلم نفسه، يضحك فجأة. وفي مرة قال لهم في صوت بيندهلي كل ليلة بيقولي أخلص منكم واحد واحد. افتكروه إن هو بيهزر، لحد ما في ليلة لقوه واقف فوق السطح وماسك سكينة وبيقول بصوت هادي كان لازم أبدأ بيكم. اتقبض عليه، ولما سألوه عملت ليه كده قال أنا ما كنتش لوحدي، كان في حد جوه دماغي وكان أقوى مني. الحكاية التالتة، الرسام والموتى. في فنان اسمه هيثم، معروف انه بيرسم بورتريهات لناس ماتت وبيبيعها في معارض فنية. الناس كانت فاكرة انه بيرسم من صور، بس الحقيقة محدش كان يعرف ان الناس اللي بيرسمهم هو اخر واحد شافهم وهم على قيد الحياة. اكتشفوا كده لما اختفت واحدة من الزباين اللي كانت بتجيله ترسم نفسها، ولقوا وشها مرسوم بتفاصيل مرعبة، بعين مفتوحة وعين مقفولة ووشها نصه محروق. الشرطة لما فتشت بيته لقوا دفتر رسومات فيه وشوش كتير، واللي صادم إن بعضهم كان متبلغ عنهم مفقودين من سنين. المرض النفسي مش دايما بيكون ضعف، أوقات بيكون قناع لشر كبير مستخبي. خليك دايما واخد بالك من اللي حواليك، الهادي مش دايما بريء، والطيب ممكن يكون مستني اللحظة اللي ينهش فيها أي حد. اللي سمعته دلوقتي مجرد بداية، لسه في ناس حوالينا وشوشهم ما بتبتسمش وعينهم بتحكي حاجات عمرنا ما فهمناها. لو حسيت انك مش مرتاح يبقى انت فهمت الرسالة. استنى الحلقة الجاية، ووقتها هتكتشف ان الرعب مش دايما بيجي من العفاريت، اوقات بيبقى من البشر.